തുടങ്ങാം. ദിലായിലെ ഖൈറാത്ത് തുടങ്ങാണ്. ഷഫീഖ് റെഡിയല്ലേ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسألك اللهم بحق ما أقسمت به عليك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدحية والجبال علوية والعيون منفجرة والبحار مسخرة والأنهار منهمرة والشمس مضحية والقمر والنجم منيرا ولا يعلم أحد حيث تكون إلا أنت وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كلامك وأن تصلي عليه وعلى آله عدد آيات القرآن وحروفه وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من يصلي عليه وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من لم يصلي عليه وأن تصلي عليه وعلى آله ملء أرضك وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما خلقت في سبع سماواتك وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما أنت خالقه فيهن إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد قطر المطر وكل قطرة من سمائك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من سبحك وقدسك وسجد لك وعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم ألف مرة وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل سنة خلقتهم فيها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة
في كل يوم 1000 مرة إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى عدد آله السحاب الجارية عدد السحاب الجارية وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الرياح الذارية عدد الرياح الزارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما هبت الرياح عليه عدد ما هبت الرياح عليه وحركته من الأغصان والأشجار وحركته من الأغصان والأشجار وأوراق الثمار وأوراق الثمار والأزهار والأزهار وعدد ما خلقت على قرار أرضك وعدد ما خلقت على قرار أرضك وما بين سماواتك إلى أرضك وما بين سماواتك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة فيه كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد أمواج بحارك عدد أمواج بحارك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الرمل والحصى عدد الرمل والحصى وكل هجر ومدر وكل حجر ومدر خلقته في مشارق الأرض ومغاربها خلقته في مشارق الأرض ومغاربها سهلها وجبالها سهلها وجبالها وأوديتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة وأوديتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد نبات الأرض في قبلتها عدد نبات الأرض في قبلتها وجوفها وشرقها وجوفها وشرقها وغربها وسهلها وغربها وسهلها وجبالها من شجر وثمر وجبالها من شجر وثمر وأوراق وزرع وأوراق وزرع وجميع ما أخرجت وجميع ما أخرجت وما يخرج منها من نباتها وما يخرج منها من نباتها وبركاتها يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة وبركاتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم في القيامة كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد ما خلقت من الإنس والجن عدد ما خلقت من الإنس والجن والشياطين والشياطين وما أنت خالقه منهم إلى يوم القيامة وما أنت خالقه منهم إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد كل شعرة في أبدانهم عدد كل شعرة في أبدانهم ووجوههم ووجوههم وعلى رؤوسهم وعلى رؤوسهم منذ خلقت الدنيا منذ خلقت الدنيا إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وأن
تصلي عليه وعلى آله وعلى آله عدد أنفاسهم عدد أنفاسهم وألفاظهم وألفاظهم وألحاظهم وألحاظهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد طيران الجن عدد طيران الجن وخفقان الإنس وخفقان الإنس من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 وأن مرة تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى عدد آله كل بهيمة عدد كل بهيمة خلقتها على أرضك خلقتها على أرضك صغيرة وكبيرة صغيرة وكبيرة في مشارق الأرض ومغاربها في مشارق الأرض ومغاربها مما علم ومما لا يعلم مما علم ومما لا يعلم علمه إلا أنت علمه إلا أنت من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم في القيامة كل يوم 1000 مرة فيه كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد من صلى عليه عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه وعدد من لم يصلي عليه وعدد من يصلي عليه وعدد من يصلي عليه إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة في كل يوم 1000 مرة وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله عدد الأحياء والأموات عدد الأحياء والأموات وعدد ما خلقت من هيتان وعدد ما خلقت من حيتان وطير وطير ونمل ونمل ونحل ونحل وحشرات وحشرات وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله في الليل إذا يغشى في الليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله في الآخرة والأولى في الآخرة والأولى وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى آله منذ كان في المهد صبيا منذ كان في المهد صبيا إلى أن صار كهلا مهديا إلى أن صار كهلا مهديا فقبلته إليك فقبضته إليك عدلا مرضيا عدلا مرضيا لتبعثه شفيعا حفيا لتبعثه شفيعا حفيا وأن تصلي عليه وعلى آله وأن تصلي عليه وعلى عدد آله خلقك ورضا نفسك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومداد كلماتك وأن تعطيه الوسيلة وأن تعطيه الوسيلة والفضيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة والحوض المورود والحوض المورود والمقام المحمود والمقام المحمود والعز الممدود والعز الممدود وأن تعلم وأن برهانه تعظم برهانه وأن تشرف بنيانه وأن تشرف بنيانه وأن ترفع مكانه وأن ترفع مكانه وأن تستعملنا يا مولانا بسنتي وأن تستعملنا يا مولانا بسنتي وأن تميتنا على ملتي وأن تميتنا على ملتي وأن تحشرنا في زمرتي وأن تحشرنا في زمرتي وتحت لواهي وتحت لوائي وأن تجعلنا من رفقائي وأن تجعلنا من رفقائي وأن توردنا حوضا وأن توردنا حوضا وأن تسقينا بك
بكأسي وأن تسقينا بكأسي وأن تنفعنا بمحبتي وأن تنفعنا بمحبتي وأن تتوب علينا وأن تعافينا وأن تتوب علينا وأن تعافينا من جميع البلاء والبلواء والفتن من جميع البلاء والبلواء والفتن ما ظهر منها وما بطن ما ظهر منها وما بطن وأن ترحمنا وأن تعفو عنا وأن ترحمنا وأن تعفو عنا وتغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات وتغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات الأحياء منهم والأموات والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين وهو حسبي ونعم الوكيل هو حسبي ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما سجعت الهمائم ما سجعت الحمائم وحمت الحوائم وحمت الحوائم وسرحت البهائم وصرحت البهائم ونفعت التمائم ونفعت التمائم وشدت العماميم وشدت الأمائم ونمت النوائم ونمت النبائم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما أبلج الإصباح ما أبلج الإصباح وهبت الرياح وهبت الرياح ودبت الأشباح ودبت الأشباح وتعاقب الغدو والرواح وتعاقب العدو والرواح وتقلدات الصفاح تقلدات الصفات واعتقلت الرماح وتقلت الرماح وصحت الأجساد والأرواح وصحت الأجساد والأرواح اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما دارت الأفلاك ما دارت الأفلاك ودجت الأحلاك ودجت الأهلاك وسبحت الأملاك وسبحت الأملاك اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم كما صليت على سيدنا وبارك إبراهيم على سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما طلعت الشمس ما طلعت الشمس وما سليت الخمس وما سليت الخمس وما تعلق برق وما تألق برق وتدفق ودق وتدفق ودق وما سبح رعد وما سبح رعد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء السماوات والأرض ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد وملء ما شئت من شيء بعد اللهم كما قام بأعبائه اللهم كما قام بآباء الرسالة الرسالة واستنقذ الخلق واستنقذ الخلق من الجهالة من الجهالة وجاهد أهل الكفر والضلالة وجاهد أهل الكفر والضلال ودعا إلى توحيدك
ودعا إلى توحيدك وقاس الشدائد وقاس الشدائد في إرشاد عبيدك في إرشاد عبيدك فأعطه اللهم سؤلا فأعطه اللهم سؤلا وبلغه مأمولا وبلغه مأمولا وآته الوسيلة وآته الوسيلة والفضيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة وبعثه المقام المحمود وبعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد. اللهم واجعلنا من المتبعين اللهم واجعلنا من المتبعين لشريعته المتصفين بمحبته المهتدين بهديه وسيرته وتوفنا على سنته ولا تحرمنا فضل شفاعته واحشرنا في أتباعه الغر المحجلين وأشيائه السابقين وأصحاب اليمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على ملائكتك والمقربين وعلى أنبيائك والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين وجعلنا بالصلاة عليهم من المرحومين. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث من تهاما والآمر بالمعروف والاستقامة والشفيع لأهل الذنوب في عرصات القيامة. اللهم أبلغ عنا نبينا وشفيعنا وحبيبنا أفضل الصلاة والتسليم وبعثه المقام المحمود الكريم وآته الفضيلة والوسيلة والدرجة الرفيعة التي وعدته في الموقف العظيم وصل اللهم عليه صلاة دائمة متصلة تتوالى وتدوم. اللهم صل عليه وعلى آله ما لاها بارق وذر شارق ووقب غاسق وانهم روادق وصل عليه وعلى آله ملء اللوح والفضاء ومثل نجوم السماء وعدد القطر والحصى وصل عليه وعلى آله صلاة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل عليه زنة عرشك ومبلغ رضاك ومداد كلماتك ومنتهى رحمتك. اللهم صل عليه وعلى آله وأزواجه وذريته وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم
كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. وجازي أن أفضل ما جازيت نبيا وجازه أن أفضل ما جازيت نبيا عن أمته واجعلنا من المهتدين عن أمته واجعلنا من المهتدين بمنهاج شريعته بمنهاج شريعته واهدنا بهديه واهدنا بهديه وتوفنا على ملته وتوفنا على ملته واحشرنا يوم الفزع الأكبر واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرتي من الآمنين في زمرتي وأمتنا على حبه وأمتنا على حبه وحب آله وحب آله وأصحابه وذريته وأصحابه وذريته. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك أفضل أنبيائك وأكرم أصفيائك وأكرم أصفيائك وإمام أوليائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين وحبيب رب العالمين وشهيد المرسلين وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وشفيع المذنبين وسيد ولد آدم أجمعين وسيد ولد آدم أجمعين المرفوع الذكر المرفوع الذكر في الملائكة المقربين في الملائكة المقربين البشير النذير البشير النذير السراج المنير السراج المنير الصادق الأمين الصادق الأمين الحق المبين الحق المبين الرؤوف الرحيم الرؤوف الرحيم الهادي إلى صراطك المستقيم الهادي إلى صراطك المستقيم الذي آتيته سبعا الذي آتيته سبعا من المثاني والقرآن العظيم من المثاني والقرآن العظيم نبي الرحمة نبي الرحمة وهادي الأمة وهادي الأمة أول من تنشق عنه الأرض أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة ويدخل الجنة والمؤيد بسيدنا جبريل والمؤيد بسيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا ميكائيل المبشر به في التوراة والإنجيل المبشر به في التوراة والإنجيل المصطفى المجتبى المصطفى المجتبى المنتخب أبي القاسم المنتخب أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله سيدنا محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن عبد المطلب ابن هاشم بن هاشم. اللهم صل على ملائكتك اللهم صل على ملائكتك والمقربين والمقربين الذين يسبحون الليل والنهار الذين يسبحون الليل والنهار لا يفترون ولا يعصون الله لا يفترون ولا يعصون الله ما أمرهم ما ويفعلون ما يؤمرون ويفعلون ما يؤمرون. اللهم وكما اصطفيتهم اللهم وكما اصطفيتهم سفراء إلى رسولك سفراء إلى رسلك وأمناء على وحيك وأمناء على وحيك وشهداء على خلقك وشهداء على خلقك وخرقت لهم كنف حجبك وخرقت لهم كنف حجبك وأطلعتهم على مكنون غيبك وأطلعتهم على مكنون غيبك واخترت منهم خزنة لجنتك خزنة لجنتك وحملة لعرشك وحملة لعرشك وجعلتهم من أكثر جنودك وجعلتهم من أكثر جنودك وفضلتهم على الوراء وفضلتهم على الورى وأسكنتهم السماوات العلى وأسكنتهم السماوات العلى ونزلت
ونزهتهم عن المعاصي والدناءات ونزهتهم عن المعاصي والدناءات وقدستهم عن النقائص والآفات وقدستهم على النقائص والآفات فصل عليهم صلاة دائما فصل عليهم صلاة دائما تزيدهم بها فضلا تزيدهم بها فضلا وتجعلنا لاستغفارهم بها أهلا وتجعلنا لاستغفارهم بها أهلا. اللهم صل على جميع أنبيائك اللهم صل على جميع أنبيائك ورسلك الذي شرعت صدورهم ورسلك الذي شرحت صدورهم وأعددتهم حكمتك وأودعتهم حكمتك وطوقتهم نبوتك وأنزلت عليهم كتبك وهديت بهم خلقك ودعوا إلى توحيدك وشوقوا إلى وعدك وخوفوا من وعيدك وأرشدوا إلى سبيلك وقاموا بحجتك ودليلك وسل اللهم عليهم تسليما وهب لنا بالصلاة عليهم أجرا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها أن حقه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الحسن والجمال والبهجة والكمال والبهاء والنور والولدان والحور والغرف والقصور واللسان الشكور والقلب المشكور والعلم المشهور والجيش المنصور والبنين والبنات والأزواج الطاهرات والعلو على درجات والزمزم والمقام والمشعر الحرام واجتناب الآثام وتربية الأيتام والحج وتلاوة القرآن وتسبيح الرحمن وصيام رمضان واللواء المعقود والكرم والجود والوفاء والعهود صاحب الرغبة والترغيب والبغلة والنجيب والحوض والقضيب النبي الأواب الناطق بالصواب المنعوت في الكتاب النبي عبد الله النبي كنز الله النبي حجة الله النبي من أطاعه فقد أطاع الله ومن عصاه فقد عصى الله النبي العربي القرشي
القرشي النبي العربي القرشي الزمزمي المكي الزمزمي المكي التهامي صاحب الوجه الجميل صاحب الوجه الجميل والطرف الكهيل والخد الأسيل والكوثر والسلسبيل وقاهر المضادين ومبيد الكافرين وقاتل المشركين وقائد الغر المهجلين إلى جنات النعيم وجوار الكريم صاحب سيدنا جبريل عليه السلام ورسول رب العالمين وشفيع المذنبين وغاية الغمام ومصباح الظلام وقمر التمام صلى الله عليه وعلى آله المصطفين من أطهار جبلة صلاة دائمة على الأبد غير مضمحلة صلى الله عليه وعلى آله صلاة يتجدد بها حبوره ويشرف بها في الميعاد بعثه ونشوره فصلى الله عليه وعلى آله الأنجم الطوالع صلاة تجود عليهم أجود الغيوث والهوامع أرسله من نرجه العرب ميزانا وأوضحها بيانا وأفصحها لسانا وأشمخها إيمانا وأعلاها مقاما وأحلاها كلاما وأوفاها ذماما وأصفاها رغاما فأوضح الطريق ونصح الخليق وشهر الإسلام وكسر الأصنام وأظهر الأحكام وحضر الحرام وعم بالإنعام صلى الله عليه وعلى آله في كل محفل ومقام أفضل الصلاة والسلام صلى الله عليه وعلى آله عودا وبدءا صلاة تكون دخيرا ووردا صلى الله عليه وعلى آله صلاة تامة زاكية وصلى الله عليه وعلى آله صلاة يتبعها روح وريحان ويعقبها مغفرة ورضوان وصلى الله على أفضل من طاب منه النجار
وسما به الفخار وسما به الفخار استنارت بنور هبي جبينه الأقمار واستنارت بنور جبينه الأقمار وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبهار سيدنا ونبينا محمد سيدنا ونبينا محمد الذي بهار آياته الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار أضاعت الأنجاد والأغوار بمعجزات آياته وبمعجزات آياته نطق الكتاب نطق الكتاب وتواترت الأخبار تواترت الأخبار صلى الله عليه وعلى آله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته ونصروه في هجرته فنعم المهاجرون ونعم الأنصار ونعم الأنصار صلاة نامية دائمة صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار ما سجعت في أيكها الأطيار وطمعت بوبلها وهمعت بوبلها الديمة المدرار وضاعف الله عليه ضاعف الله عليه دائم صلواتك اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الكرام صلاة موصولة دائمة الاتصال بدوام ذي الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد وقطب الجلال الذي هو قطب الجلال والشمس النبوة والرسالة والهادي من الضلالة والمنقذ من الجهالة صلى الله عليه وسلم صلاة دائمة الاتصال والتوالي متعاقبة بتعاقب الأيام والليالي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الزاهد رسول الملك الصمد الواحد صلى الله عليه وسلم صلاة دائمة إلى منتهى الأبد صلاة دائمة إلى منتهى الأبد بلا انقطاع ولا نفاد صلاة تنجينا بها من حر جهنم وبئس المهاد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم صلاة لا يحصى لها عدد ولا يعد لها مدد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكرم بها مثواه وتبلغ بها
بها يوم القيامة وتبلغ بها يوم القيامة من الشفاعة رضا. من الشفاعة رضا. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأصيل النبي الأصيل السيد النبيل السيد النبي الذي جاء بالوحي الذي جاء بالوحي والتنزيل وأوضح بيان التأويل وأوضح بيان التأويل وجاءه الأمين سيدنا جبريل عليه السلام بالكرامة والتفضيل وأسرى به الملك الجليل في الليل البهيم الطويل فكشف له أن على الملكوت وأراه سناء الجبروت ونظر إلى قدرة الحي الدائم الباقي الذي لا يموت صلى الله عليه وسلم صلاة مقرونة بالجمال والحسن والكمال والخير والإفضال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأقطار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ورق الأشجار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد زبد البحار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأنهار. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الرمل الصحارى والقفار. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ثقل الجبال والأحجار. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أهل الجنة وأهل النار. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأبرار والفجار. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما يختلف به الليل والنهار. واجعل اللهم صلاتنا عليه حجابا من عذاب النار وسببا لإباحة دار القرار. إنك أنت العزيز الغفار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وذريته المباركين وصحابته الأكرمين وأزواجه أمهات المؤمنين صلاة موصولة تتردد إلى يوم الدين. اللهم صل على سيد الأبرار
صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار وأشرق عليه النهار. اللهم صل على سيد الأبرار اللهم صل على سيد وزين الأبرار المرسلين الأخيار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار وأشرق عليه النهار. اللهم صل على سيد الأبرار اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار وأشرق عليه النهار. اللهم يا ذا المن الذي اللهم يا ذا المن الذي لا يكافى امتنانه لا يكافى امتنانه والطول الذي والطول الذي لا يجازى إنعامه لا يجازى إنعامه وإحسانه وإحسانه. نسألك بك نسألك بك ولا نسألك ولا نسألك بأحد غيرك بأحد غيرك أن تطلق أن تطلق ألسنتنا ألسنتنا عند السؤال عند السؤال وتوفقنا وتوفقنا لصالح الأعمال لصالح الأعمال وتجعلنا من الآمنين وتجعلنا من الآمنين يوم الزجف يوم الرجف والزلازل والزلازل يا ذا العزة والجلال يا ذا العزة والجلال. أسألك يا نور النور أسألك يا نور النور قبل الأزمنة قبل الأزمنة والدهور أنت الباقي أنت الباقي بلا زوال بلا زوال الغني الغني بلا مثال بلا مثال القدوس الطاهر القدوس الطاهر العلي القاهر العلي القاهر الذي لا يحيط به مكان الذي لا يحيط به مكان ولا يشتمل عليه زمان ولا يشتمل عليه زمان. أسألك بأسمائك الحسنى كلها أسألك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليه وبأعظم أسمائك إليه وأشرفها عندك منزلا وأشرفها عندك منزلا وأجزلها عندك ثوابا وأجزلها عندك ثوابا وأسرعها منك إجابا وأسرعها منك إجابا وباسمك المخزون المكنون وباسمك المخزون المكنون الجليل الأجل الجليل الأجل الكبير الأكبر الكبير الأكبر العظيم الأعظم العظيم الأعظم الذي تحبه الذي تحبه وترضى وترضى عمن دعاك به عمن دعاك به وتستجيب له دعاه وتستجيب له دعاء. وأسألك اللهم بلا إله إلا أنت وأسألك اللهم بلا إله إلا أنت الحنان المنان الحنان المنان بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام ذو الجلال والإكرام عالم الغيب والشهادة عالم الغيب الكبير والشهادة المتعال الكبير المتعال. وأسألك باسمك العظيم الأعظم وأسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا سئلت به أعطيت. وأسألك باسمك الذي وأسألك باسمك الذي يذل لعظمته يذل لعظمته العلماء والملوك العلماء والملوك والسباع والهوام والسباء والهوام وكل شيء خلقته وكل شيء خلقته. يا الله يا رب يا الله يا رب استجب دعوتي استجب دعوتي. يا من له العزة والجبروت يا من له العزة والجبروت يا ذا الملك
والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا من هو حي لا يموت يا من هو حي لا يموت سبحانك ربي سبحانك ربي ما أعظم شأنك ما أعظم شأنك وأرفع مكانك وأرفع مكانك أنت ربي أنت ربي يا متقدسا يا متقدسا في جبروته في جبروتي إليك أرغب إليك أرغب وإياك أرهب وإياك أرهب يا عليم يا كبير يا عظيم يا كبير يا جبار يا قادر يا جبار يا قادر يا قوي يا قوي تباركت يا عظيم تباركت يا عظيم تعاليت يا عليم تعاليت يا عليم سبحانك يا عظيم سبحانك يا عظيم سبحانك يا جليل سبحانك يا جليل أسألك باسمك العظيم أسألك باسمك العظيم التام الكبير التام الكبير ألا تسلط علينا ألا تسلط علينا جبارا عنيدا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا حسودا ولا إنسانا حسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا شديدا ولا بارا ولا فاجرا ولا بارا ولا فاجرا ولا عبيدا ولا عنيدا ولا عبيدا ولا عنيدا اللهم إني أسألك اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك فإني أشهد أنك أنت الله أنت الله الذي لا إله إلا أنت الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الواحد الأحد الصمد الذي الصمد الذي لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد يا هو يا من لا هو إلا هو يا هو يا من لا هو إلا هو يا من لا إله إلا هو يا من لا إله إلا هو يا أزلي يا بديع يا أزلي يا أبدي يا دهري يا ديمومي يا دهري يا ديمومي يا من هو يا من هو الحي الذي لا يموت الحي الذي لا يموت يا إلهنا يا إلهنا وإله كل شيء وإله كل شيء إلها واحدا إلها واحدا لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت اللهم فاطر السماوات والأرض اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الحي القيوم الحي القيوم الديان الحنان الديان الحنان المنان المنان الباعث الوارث الباعث الوارث ذا الجلال والإكرام ذا الجلال قلوب والإكرام الخلائق بيدك قلوب الخلائق بيدك نواصيهم إليك نواصيهم إليك وأنت تزرع الخير فأنت تزرع الخير في قلوبهم في قلوبهم وتمحو الشر وتمحو الشر إذا شئت منهم إذا شئت منهم أسألك اللهم أسألك اللهم أن تمحو أن تمحو من قلبي من قلبي كل شيء تكره كل شيء تكره وأن تحشو قلبي وأن تحشو قلبي من خشيتك من خشيتك ومعرفتك ومعرفتك ورهبتك ورهبتك والرغبة فيما عندك والرغبة فيما عندك والأمن والعافية والأمن والعافية وعطف علينا بالرحمة وعطف علينا بالرحمة والبركة منك والبركة منك وألهمنا الصواب والحكمة والهمنا الصواب والحكمة فنسألك اللهم
فنسألك اللهم علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين ونسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلبي معرفتك حتى أعرفك حتى معرفتك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين وهو حسبي ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن شاء الله. يعني ദലായിലുൽ ഖൈറാത്തിന്റെ ദുആ ഖത്മു ദലായിലുൽ ഖൈറാത്ത് കഴിഞ്ഞ ഉടനെയുള്ള ദുആയാണ്. നിങ്ങളെല്ലാവരും ആമീൻ പറയാ ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا واكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا وقض بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا في القيامة على رؤوسنا وثقل بها موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخلا وتوفينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين. وأوردنا حوضه الأصفاء واسقنا بكأسه الأوفاء ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا وادم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى.
اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفاع إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكسرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المشتكى إليه أنت يا رب بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف ولا تطردنا وإياك نسألك فلا تخيبنا اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا واصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بالزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو كريم غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين وهو حسبنا ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رحمة الله إني خائف وجل يا نعمة الله إني مفلس عاني وليس لي عمل ألقى الأليم بي سوى محبتك العظمى وإيماني فكن ماني من شر الحياة ومن شر الممات ومن إهراق جثماني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكن غناي الذي ما بعده فلس فكن فكاكي من أغلال عصياني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تحية صمد المولى ورحمته ما غنت الطير في أوراق أغصاني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عليك يا عروة الوثقى ويا سندي أوفى ومن مدعوه روحي وريحاني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رحمة الله إني خايف وجل يا نعمة الله إني مفلس عاني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وليس لي عمل نلقى العليم به
سواك سوى محبتك العظمى وإيماني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما شاء الله. ഒരാഴ്ചയായി നമ്മൾ ദലായിലുൽ ഖൈറാത്ത് ചൊല്ലുകയാണ്. അൽഹംദുലില്ലാഹ്. ദലായിലുൽ ഖൈറാത്ത് തീരുമ്പോൾ ഉള്ള ദുആയും